اهلا بيكم في فيديو جديد. فيديو النهارده لكل عروسه بتحلم ان شقتها تكون اجمل مكان في الدنيا. المفروشات هي اللي هتكملك الحلم بتاعك ده. علشان كده النهارده هقول لكم ازاي تختاروا من المفروشات الصح اللي بتجمع بين الشياكه والراحه وكمان الذوق العالي. طبعا النهارده هنعمل الجوله بتاعتنا وهنقول على شويه حاجات كده نخلي بالنا منها واحنا بنشتري المفروشات بتاعتنا. طبعا الالوان الموضه السنه دي طبعا في المفروشات طالعه الالوان الهاديه والرقيقه. طبعا من اكتر الدرجات المنتشره هو اللون البيج بكل درجاته، لانه طبعا بيدي احساس بالنظافه وكمان بالرقه. وكمان ما ننساش اللون الرمادي الفاتح، لان اللون الرمادي طالع موضه السنه دي منتشر بشكل كبير جدا، لانه بيليق طبعا على كل ديكورات غرف النوم. وكمان ما ننساش اللون الزيتي الفاتح واللون المستردة، ودول بيدوا لمسه بقى من الدفء والاناقه للاوضه. لو انت بقى بتحبي الالوان الرومانسيه نبقى لازم نشوف بقى اللون الروز الغامق، وكمان اللون النبيتي الهادي، لان الالوان دي فيها اناقه ومناسبه جدا لغرف النوم الكلاسيك. اما اللون الاوفايت يا بنات فهو اللون دوت ما بيختلف طبعا، ما بيقدمش خالص، وكمان هو بيدي لمسه من الشياكه للغرف بتاعتنا. بعد ما تختاري اللون بتاعك بقى هنيجي بقى لأهم نقطة، وهي الخامة. اما تيجي تختاري الملايات بتاعتك لازم تكون قطن مصري 100%. ليه؟ لان طبعا هو بيبقى مريح جدا وسهل جدا في الغسيل، وكمان ما بيكشش. ولو انت بقى عايزة حاجة يعني تكون شكلها حلو وفي نفس الوقت يكون سعرها اقل شوية، احنا ممكن نختار خليط ما بين القطن والبوليستر، بس نخلي بالنا ما يكونش فيه خشن، القماشة بتاعته تكون خشنة عشان جسمنا وكده. اما المقاس بقى يا بنات فلازم نخلي بالنا ومن نقطه مهمه جدا، وهي لازم نكون عارفين مقاس المرتبه بتاعتنا بالظبط قبل ما نشتري اي ملايه، عشان لما نيجي نفرشها تبقى جايه بالظبط، ما يكونش فيه اي كرمشه في الاطراف او اي نواقص في الاطراف، تبقى الملايه بتاعتنا مغطيه المرتبه كلها. اما بالنسبه للحفه بقى يا بنات فلازم نختار نوع يكون خفيف لكن بيدفي في نفس الوقت، يعني زي الفايبر او طبعا الفايبر كويس جدا او الماكرو فايبر. الاتنين دول كويسين جدا. اهم حاجه واحنا بنشتري اللحاف بتاعنا ما يكونش تقيل، عشان لما اجي اغسله ما يتعبنيش في الغسيل بتاعه. طبعا لو انت بقى بتحبي تختاري لحاف يكون قطيفه، فخلي بالك بس اهم حاجه من الوزن بتاعه، علشان لما تيجي تغسليه طبعا القطيفه بيبقى تقيل قوي، فمش هتعرفي ان انت تغسليه بكل سهوله. عكس طبعا الفايبر بيبقى سهل جدا في غسيله، وكمان اللحاف ما بيكونش تقيل قوي. بالنسبه بقى للتنسيق بتاعنا يا جماعه لازم نخلي بالنا الالوان بتاعتنا تكون يعني متناسقه مع الديكور بتاع الاوضه بتاعتنا، بتاع الغرفه بتاعتنا. يعني الاوضه لو الالوان بتاعتها هاديه اختاري المفروشات تكون فيها يعني لمسه من الرقه، من الحاجات اللي هي اللي بتدي شياكه للاوضه بتاعتنا. طبعا لو بتحبي بقى الالوان اللي فيها بهجه كده يبقى اختاري الالوان الزاهيه زي القطن اللي هي الصيفي اللي بيبقى فيها الالوان بتاعتها طبعا اللون البينك، اللون الفستقي، الالوان اللي هي بتاعت الصيف دي ممكن تختاريها لو انت بتحبي الالوان الزاهيه. طبعا ما تنسوش طبعا ان احنا بنقسم المفروشات بتاعتنا لما بنيجي نشتري المفروشات بتاعتنا. في طبعا قطن احنا بنستخدمها طبعا استخدام يومي مستمر، لانها بتبقى كمان سهله في الغسيل، فنختار ان احنا نجيب القطن ديت يا جماعه تكون القطن 100%، علشان القطن في 100% طبعا ما بيوبرش، وكمان سهل جدا في غسيله. كمان حلو جدا لجسمنا، بيعملش اي حساسيه في الجسم بتاعنا، لان ما فيهوش طبعا بلوستر خالص. طبعا وكمان احنا بيبقى عاملين واحنا بنشتري العروسه لما بتيجي تشتري بتبقى مثلا مجهزه كام طقم كده فاخرين، يعني يكونوا للمناسبات، او لو حد مثلا جاي لها زياره ولا حاجه فبتختار كذا طقم كده يكون شكلهم شيك، بحيث ان هي لما تيجي تفرشهم كده يبقى فيه شياكه في الغرفه بتاعتها. طبعا المفروشات يا جماعه مش بس شكل، لا دي راحه كمان وراحه نفسيه، لان طبعا انت لما بتلاقي غرفه النوم بتاعتك مفروشه كده وشكلها شيك، ده بيرجع طبعا لذوقك انت لما بتختاري اللون المناسب لغرفه النوم بتاعتك، بتبقي حاسه براحه وان الغرفه بتاعتك منظمه ونظيفه. كمان الالوان زي ما قلت لكم اللون البيج بيدي شكل شيك جدا في غرف النوم. فمش مشكلة لما انت تدخلي مثلا طقم بيج، او ممكن تجيبي مثلا طقمين بيج بس درجات مختلفة. طبعا اللون الرصاصي زي ما قلت لكم يا جماعة جميل جدا عن تجربة. اللون الرصاصي بيليق على اي ديكور انت عاملاه في غرفة النوم بتاعتك، فلازم يكون عندك برضو طقم او طقمين من اللون الرصاصي، بس خلي بالك الطقم اللون الرصاصي يكون اللون الفاتح،
علشان خاطر يكون مناسب لغرفة النوم بتاعتك. وكمان اللون البيج زي ما قلتلكوا حلو جدا. لو الفيديو بقى عجبكم يا بنات، يا ريت ما تبخلوش بقى عليا في لايك واشتراك في القناة عشان يوصلكوا كل جديد. شكرا جدا لوقتكم المشاهدة، ولكل عروسة بتمنى لكي فرح سعيد.